الا خلصك 10 المليون في الشهر، واش مازال تفكر انك تخوي البلاد في 2024 باش تبدل حياتك؟ خلينا نكونوا واقعيين. الاكثرية منكم كتظنوا بان الحل الوحيد باش انك تتغلب على المشاكل ديالك هو انك تخوي البلاد، ولكن الحقيقة اللي انت ما عارفهاش هي ان 90% ديال المشاكل ديالك ما عندهم حتى شي علاقة بفين كتعيش. اسمع لهاد النويطه مزيان، عندهم علاقة بك انت. عندك عقلية خانزه، ما عندكش الطموح، وكتلوم العالم كامل الا انت. فيق صاحبي، راه كاين فرص الان في المغرب ما كتسالاش. دير الفلوس ديال بصح. راه الدراري اللي داخلين معنا في ال groupe، الفلوس اللي كيديروها انت ما كتحلمش بها. منين؟ من المغرب. وملي كتكون خدام عند راسك كتكون عندك الحرية الماليه، الحرية الجغرافية، والحرية ديال الوقت. دير شنو ما بغيتي بالوقت ديالك، خدم منين ما بغيتي وشري شنو ما بغيتي. انا دابا فين؟ في لندن ياك، ولكن نقدر نخدم من اي بلاصة بغيت. alors علاش مازال كتخمم تخرج من البلاد والعالم كامل راه ولا اونلاين؟ حتى الحرية ديالك ولات اونلاين. طحان.